من مائك، من جبالك، من هوائك، من أريافك، من مدنك، من كل شجر وحجر يسكن أرضك يا مغرب. تشربنا السمو والسؤدد، ألا تنشدون كل صباح؟ إخوتي هيا للعلا سعيا، ألم تغنوا في ليالي الأنس؟ عمرك سفت الإسباع، خايف كي تخلع؟ هيا بنا، هيا بنا أيها السبع الأطلسي الشرس، إلى حلم يرونه بعيدا ونراه قريبا. أراه وأنا أقف على جبال الأطلس براية الحمراء، أقف فأرى الشك في لشبونة وأرى اليقين في الرباط وفي كازا. أنزل البحر فأعبر المضيق ليخبرهم تلك جارتكم وجارتنا، فاسألوها عن اليوم واسألوها عن الأمس، واسألوها كيف إننا لا ننثني، لا ننكسر، لا نهزم ولا نغرق أمام أساطير ماجلان وأحفاده. إن عدتم عدنا، وإن جئتم أغلقنا جبل طارق وأطلقنا الأسد الأطلسي بكل ما فيه من نهم وحلم وعروبة. خذينا يا مغرب، خذينا إلى السماء، وما أجمل أن نبكي في السماء، فستسقط الدموع في أرض عربية من أجل راية عربية. خذينا يا مغرب، فأنا تواق للفرح كأي عربي ضاق من الهم والحزن والانكسار. خذينا يا مغرب، فاليوم كل الآمال معلقة ما بين أقدام لاعبين.